يا اخوانا، السلام عليكم ورحمة الله. ألف مبروك لقواتنا المسلحة الانتصارات اللي شايفينها وبشروا بها الكبار المسؤولين في غرف التحكم والمتابعين في الميدان. ألف مبروك لقواتنا المسلحة، الحمد لله تم دحر الشرذمة التي لا قواعد لها والتي لا أسس لها والتي لا دراسة لها ولا لا تخطيط لها وكل شيء، من كل شيء، كل شيء، فاهمين علي؟ ما عند ناس بس كيري شغالين كيري. والله يا حميدتي زي ما قال الدكتور طارق، سعادة العميد أو العقيد، أنا بس بتلخبط بيناتهم، ما عارف رتبته بالضبط شنو. هو دكتور طارق كجاب، كبجاب، كجباب، شيء بالشكل ده. قال فشلت سياسيا، فشلت دينيا، فشلت اجتماعيا، فشلت فشل ما بعد. وريتك إن كنت قاعد تحت المطر بدون براق، وريتك إن كنت قاعد فوق للحصو الذي أمطر ولم نراه، وريتك لو كنت قاعد في، اسمها شنو، قاعد في، بسموها شنو، قاعد تحت الشجرة ومعك جماعتك ديل في أمن وأمان، وتغني يا ناقتي يا معزتي يا ناقتي يا معزتي. يا ريتك، يا ريتك يا حميدتي، أقسم بالله العظيم كنت نجيض ومتكيفين منك، لكن لا، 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 في بطنك ظهر يا معلم. الشل كان في بطنك ظهر، فهمت علي؟ وحدك صحيح قريب، ونيتك الله ده كريم يا زول. قواتنا المسلحة نحن خلفها، نحن خلفها، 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 سمحة كعبة نحن خلفها. بعد ما تبيد أي مرض وتجتس أي زفت الطين، بعدين بنيجي نتحاسب معاه نحن، حسابنا في الآخر. أنا وأخوي على ابن عمي نلم في ابن عمي ده، نبتنه تمام ونظبطه تمام. خلنا نرفع القزاز، شفت كيف؟ نلم فيه تمام، نبتنه تمام ونظبطه تمام، ها، ونرتبه صح، حتى بعدين أنا وأخوي نيجي نتفاهم. فهمت علي؟ دي سياسة الحياة كده يا معلم، دي سياسة الحياة. شفت كيف؟ وشايف فيديو لأخواننا أبناء دارفور، أبناء دارفور، أبناء كردفان. صراحة فيديوهات والله منطق الحياة دي، منطق الحياة دي، منطق. اديني كلام اقدر اقتنع به. نحن ما عندنا كراهية لزول، ولا عندنا ولا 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 ولا. كلامه منطقي، كلامه منطقي. انتوا ما مدين اي فرصة لاي واحد معاكم في دارفور. يتكلم كده الولد والله، يتكلم كلام سمح وتكيفت منه والله. الدعم السريع قال لهم شغالين لشنو؟ شغالين لشنو؟ دخلوا السوق يقتلوا الناس، لو دارين ياكلوا ساي بيجوا شرذمه ساي يقول لهم بيك اب، يلموا في الناس دارين ناكل. واحد ساي لو قال لهم الاكل ده غالي تاحت دو طلقه في نص السوق، زول يفتح خشمه ما في. تشيلوا البهايم قال زول يفتح خشمه ما في. تسوقوا السيارات زول يفتح خشمه ما في. تغتصبوا النساء زول يفتح خشمه ما في. اللي يفتح خشمه بقتلوه، وإن قتلوا منكم زول تدخلوا عليهم بالساحق والماحق. قتلوا منكم زول واحد ساي تقتلوا 100 من الزول ليه؟ ليه؟ ها؟ أرجل من منو انتو؟ تسحكوا سحك الجن، اقسم بالله العظيم تنسحكوا سحك جد، تنفرموا فرم الجيش، اوعى. فاهمين علي؟ بعدين نجي نتفاهم من احنا مع قواتنا المسلحه، بعدين نجي نتفاهم. زي ما قلت لك انا وابن عمي على الغريق، انا واخوي على ابن عمي، انا واخوي على ابن عمي، ندقوا نالين في نكسروا صح. بعدين اخوي نجي نقعد في الوطن ده، يا اخوي هي ها حقك وينه حقي وينه؟ انت ماكل كتير انا ماكل كده، حسابات كده يا صاحبي. اوعى الحصه عندنا اسمها وطن، وطن مع القوات المسلحه. وانت فشلت، انت فشلت دوليا واقليميا ومحليا وسياسيا ودينيا وكله، كله انت فشلت، بكله انت فشلت يا معلم. ما عندك اي حاجه، ما عندك شيء، ما عندك اي شيء، وخسرت عتاد، وخسرت ما عارف. وسبحان الله الداعمين وخلاص انت بعد ده، انت خلاص بعد انكشفت والله. بعد ده شفت موسى هلال الله يلم فيك معطك ما جد، ما جد. الله يدي العافيه. اخوكم محمد سر ابو حليمه، السلام عليكم.